ازيك؟ ايه اخبارك؟ تمام الحمد لله. حصل ايه النهارده في المدرسه؟ ما حصلش اي حاجه. اخدتوا ايه في المدرسه؟ ما خدناش، ما كنتش قاعد في الفصل اصلا. الاسئله بنسالها لاولادنا اول ما يرجعوا من المدرسه او اول ما يرجعوا من بره، اسئله بنسميها كده close ended question، مقفوله. انت بتساله سؤال الرد بتاعه اكلاشيه محفوظ، فهو مش هيديك غيره. فاذا فعلا عايزين نعرف تفاصيل عن ولادنا، وعايزين مش بقصد الفضول لكن بقصد ان علاقتنا بيهم تبقى افضل، بقصد ان احنا نساعدهم يبقوا احسن ما فيهم، محتاجين نسالهم اسئله بنسميها open ended question، سؤال مفتوح، سؤال مش نهايته yes or no، مش هنساله بعامل ايه، عامل ايه ده اكلاشيه في الاخر هيرد عليك باجابه واضحه، فاحنا مش عايزين الاجابه دي، ولا سؤال اخرته ايوه او لا. اسئله كتير قوي كلوز مش هنحكي فيها، لان احنا مهم بالنسبه لنا انه اساله سؤال مفتوح. ايه بقى السؤال المفتوح ده؟ السؤال ده اللي فيه بساله عنه كشخص، مش بساله عن حدث. الحدث ممكن ما احكيلكش تفاصيله، لكن هساله عنه كشخص. حاسس بايه النهارده؟ ايه بسطك النهارده؟ ايه ضايقك النهارده؟ قابلت مين النهارده ولعبتوا بايه؟ بسال حاجات بتفاصيل اكتر وتخصه هو بشكل مباشر، ما بسالش حاجه في العموم in general ولا حاجه اكلاشيه محفوظه. ده مهم جدا اذا احنا عايزين علاقتنا باولادنا تبقى اعمق وتبقى فيها صحوبيه وفيها صداقه. مهم قوي ما نسالش باستجواب، او انه فعلا يبقى جوانا فضول. بصوا يا جماعه اقول لكم على حاجه، اللي جوانا هو الحقيقي اللي بيوصل لعيالنا. فلما بتبقى بتساله وانت خايف، او بتساله وانت متوتر، او بتساله وانت عايز تعرف مين اللي زرع التوت ده بيوصل له جدا. فهو ايه الغرض من اسئلتك اصلا؟ انت ليه بتساله؟ بساله عشان اطمن عليه، بساله عشان انا عارف ان في حد ضايقه فعايز اطمن ايه اللي حصل في الموضوع، بساله بس جوايا مشاعر اب وام، بساله عايز اعرف برضو، عايز اعرف، مش عايزها تخبي عني حاجه. مهم قوي تبقى الدافع اللي جوانا ناحيه ولادنا واحنا بنسالهم ما يكونش سؤال وكيل نيابه، يكون سؤال عشان علاقتي بيه تبقى احسن، يكون سؤال عشان اذا هو محتاج يحكي حاجه وما عندوش حد يحكيها له، يبقى بابا وماما امان انه انا اروح واحكي معاهم. فمهم قوي الاتنين دول يبقوا قدامنا، انه فعلا اديله مساحه انه يتكلم، وفعلا ابقى انا مش بستجوبه في حاجه. كمان نقطه مهمه جدا ناخد بالنا في كلامنا مع اولادنا عن التفاصيل، انه احيانا هم بيبقوا مقفولين مش عايزين يحكوا، انا مش عايزه اتكلم دلوقتي، وتلاقي الوش الخشب طلع وهو فعلا في حته تاني مش معاك. ارجوك في الوقت ده حاجتين مهمين قوي ما تعملهمش. اول حاجه انك تصر وتزن ولازم تحكي لي ولازم تقول لي ولازم اعرف ايه اللي حصل، لازم دلوقتي. دي اول حاجه ما تعملهاش خالص. تاني حاجه ما تعملهاش خالص انك تقول خلاص يا عم منين ما تحكي حكي براحتك. شوف الجمله جميله بس الحركه سيئه. يعني بص حبيبي، منين ما تحب تحكي تعالى حكي، انا مستنيك. دي مختلفه توتالي عن اللي اتعملت في الاول. في الوقت ده اديله مساحته، قول له انا مستنيك اسمعك، انا حابب اطمن عليك، وقت ما تحب تتكلم هسمعك. هنا يبان حقيقي انت مهتم بيه كطفل كشخص، ولا انت عاوز تعرف.